أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم. الله هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم. الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وسخر لكم الليل والنهار لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل من فضله ولعلكم تشكرون. من فضله ولعلكم تشكرون. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا. وسخر لكم ما في السماوات والأرض جميعا. وسخر لكم ما في السماوات وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. والذين إذا أصابهم البغي إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو
أن